لتكونوا معنا في مقابله حصرية. كل الناس عم ينتظرها، بده يعرف، كل الناس حابة تعرف مين وراء التفجيرات، مين وراء زلزال دمشق. نحن كجهات مختصة قدرنا نعرف مين، ورح نعمل معه مقابلة لتحكموا أنفسكم مين وراء التفجيرات، مين وراء الزلزال اللي صار امبارح بدمشق. ومعنا انت شو اسمك؟ انت ممكن تقول لي شو كان دورك كمخطط للتفجيرات اللي صارت امبارح بدمشق؟ والله يا سيدي ما بغينا. والزلزال مين سواه؟ ما لك علاقة؟ طب انت بندر شو عم يعطيك؟ بندر بن سلطان. والحمد. انتوا بدكم حرية؟ انتوا شو بدكم؟ بدكم اسقاط نظام؟ وشو بدكم كمان؟ بدكم اعدام الاسد. رجعنا لكم هلا، صارت الحقيقة بين ايديكم. حابب اقول لكم ثورتنا وطهارة شعبنا بطهارة هذا الطفل. لما بتكون ثورتنا زعيمة مثل هذا الطفل، فثورتنا وشعبنا طاهر مثل طهارة هذا الطفل. لا تخلوا الإعلام ولا تخلوا الناس تضحك عليكم، لأنه ثورتنا بدأت شريفة ورح تنتهي شريفة ورح تنتهي بريئة مثل براءة هذا الطفل. معكم أفارس والبطل شو اسمه؟ خذ لك بوسة.